بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائنا المشاهدين ومتابعينا في قناتنا خربشة، جبنا لكم فيديو جديد. الدب البني دب ضخم، هنشوف ايه اللي هيحصل. إصابة مميتة في مكان قاتل. شوف هنا الصياد بيحاول يحافظ على الأي اللي اصطاده، لكن الدب إصابة مميتة في العمود الفقري مسافة بعيدة. خنزيرين بسهم واحد. شوف إصابة قاتلة، يعدي من الأول ويصيب الثاني. إصابة قاتلة، اتنين بسهم واحد. شوف مجموعة من الكلاب بالطرد. دب أشهب عملاق. المجموعة الكلاب لا تستطيع إسقاط الدب. ضربة واحدة من كفيه قادر على قتل الكلب بسهولة. أطلق النار. إصابة مميتة. شوف هنا خنزيرين، هنشوف ايه اللي يحصل. إصابة قاتلة. شوف السهم اخترق الخنزيرين بسهولة. شوف دب أشهب عملاق. طبعا عاوزين من حضراتكم تعليقاتكم، هل الحيوانات دي تستحق الصيد أم لا؟ الدب الأشهب يستحق الصيد أم لا؟ والخنزير رغم انه بيعتدي على المزارع، إصابة مميتة. شوف بيجري نحو الصياد، أكد عليه برصاصة قتلة مميتة سقط. شوف مقطع نادر جدا. 3 خنازير بسهم واحد. شوف إصابة مميتة. هل الفيديوهات دي بتعجبك؟ اكتب لي في التعليقات. الراكون إصابة قاتلة، 2 بسهم واحد. طبعا هذا مشاهدينا ومتابعينا في كل مكان، اللي ما اشتركش اشترك معانا، وانا اوعدكم باذن الله تعالى جاي هيكون احلى واحلى واحلى بفضل الله. إصابة مميتة. قطيع من الخنازير. الخنازير تعشق الوحل. هنشوف ايه اللي هيحصل. الصياد بيستهدف الخنزير الأحمر البني. إصابة مميتة. السهم عدى من الخنزير البني وأصاب الخنزير الأسود. 2 بسهم واحد. إصابة قاتلة. ركز في الفيديو اللي عاد. 2 أم 3؟ أنا أعتقد إنها 3 خنازير. شوف الفيديو وتأكد 3 ولا 2. دب أسود عملاق. إصابة قاتلة في الصدر مباشرة. الصياد هنا في وضع الاستعداد، مستني اللحظة المناسبة لصيد الخنزير. طبعا هنا بيستهدف الخنازير، لأن الخنازير زي ما قلنا بتخرب المزارع. هنشوف ايه اللي هيحصل. إصابة قاتلة. السهم اخترق الأول وأصاب الثاني. شوف إصابة مميتة. دب أشهب
هنشوف ايه اللي هيحصل. إصابة قاتلة. الدب بيهاجم، لكن الصياد أطلق عليه رصاصة في المكان والوقت المناسب. أسقط الدب. الدب سقط، ملوش مجال للهرب. ووضع الاستعداد، شد القوس. إصابة مميتة. سام عدى من الأول وأصاب الثاني. إصابة قاتلة. شوف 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 شوف. سام بيعدي بين الخنزير بسهولة تامة. قطع السكين بتقطع الزب. شوف هنا مجموعة من الكلاب تحاصر دب أشهب عملاق. هنا لازم أن يكون الصياد عنده براعة عشان يتفادى إصابة الكلاب. هنشوف ايه اللي هيحصل. الكلاب بتحاصر الدب محاصرة. هنا الدب انصاب وسقط في الأرض، لكنه ما زال على قيد الحياة. هنشوف ايه اللي هيحصل. الصياد يقترب ببطء. أطلق الرصاصة الأولى. بيقترب بهدوء تام. الدب محاصر تماما. يعني الكلاب 10 كلاب خلاص في مرمى الصياد، لكن الصياد حريص انه ما يصيبش اي كلب. اصاب الدب اصابة مباشرة. خلاص الدب سقط. شوف هنا جرأة الصياد بيجري في اتجاه الدب مباشرة، وخلاص الدب على مرمى. أصاب. شوف شوف شوف. الكلاب رغم عددها الكثير، لكن الدب قادر على الفتك بالكلاب فعليا. شوف شوف شوف. الصياد انسحب. اتدخل الصياد الثاني. أصابه إصابة مباشرة. خلاص الدب ابتدى يترنح. شوف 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 شوف. إصابة في مكان خاطئ. شوف خلاص الدب حاول الدفاع عن نفسه، لكن الصياد اتدخل في الوقت المناسب. أطلق الرصاص القاتل. فضلا وليس أمرا ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا.